هستنى اتصالاتكم على الواتس، وان شاء الله الاوردرات بقى باذن الله تعالى زي ما انتم حابين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه وسلامه. النهارده المفاجاه الكبرى، كنتوا على طول بتقولوا لنا فين المشروع بتاعكم يا ام ملك، فين المشروع بتاعكم يا ام ملك. المشروع بتاعنا اهو ابتدينا فيه الحمد لله. طبعا كنا بنحاول ان احنا نخليه على اكمل وجه على قد ما بنقدر، لغايه لما وصل لنا ان هو يبقى بالنتيجه دي. الصندوق ده فيه ايه؟ فكروا كده. طبعا اول حاجه ده اسم البادج بتاعنا، اسمه بهارات العائله. تمام. وده كمان الرقم المصري لو حد هيطلب، وده الرقم السعودي لو حد هيطلب من السعوديه او اي من دوله عربيه تانية. هيبقى فيه طبعا وكيل هناك في السعوديه، اي حاجه هتطلبوها هيبقى عندكم الرقم السعودي دوت، هيبقى سهل بالنسبه لكم لو في اي دوله خليجيه بره. تمام. طبعا احنا اشتغلنا في البهارات ليه؟ علشان حاسينها ان هي ما شاء الله ما فيش غنى عنها في البيت. يعني كل واحد بيبقى عايز يضيف بهاراته ويحط حاجات لاكله معينه. طبعا انتوا عارفين الخليج بيحبوا الكبسه البرياني الحاجات ديت، فطبعا اساسها البهارات. احنا كمان بنحب نحط البهارات في اكلنا، فطبعا قلنا ان احنا نحط بهاراتنا ونخليه باسم العائله. ليه بقى باسم العائله؟ علشان انتوا بتحبونا على طول ان احنا نتجمع، احنا وام ايمن وهبه، فعلى طول بتحبونا ان احنا نبقى مع بعض. فاحنا حبينا ان احنا نعمل بنفس الاسم عشان تحسوا ان احنا موجودين. في كمان فجأة في قلب علب البهارات هقول لكم عليها دلوقتي. انا حبيت بس اوريكم شكل العلبه بتاعتنا، هيبقى شكلها كده. يعني ايه، ما حبيناش ان هي تبقى مبهرجه او بيبقى فيها شغل كتير، حبينا ان هي تكون سلسه كده وخفيفه يعني. اول حاجه هنفتح بقى العلبه مع بعض ونشوف بقى فيها ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. ونشوف بقى فيها ايه من انواع البهارات. اول حاجه عايزه افاجئكم بالبادج بتاع البهارات بتاعنا. بصوا يا جماعه، ده شكل كده البهارات بتاعتنا. العلبه فيها ثلاث حلوين امامير. ام ملك وام ايمن وهبه. طبعا البيضه الحلوه اللي فينا دي، طبعا احنا رفيعين شويه بس ولا يهمكم. ولا يهمكم من الشكل. المهم ان احنا حبينا ان احنا نبقى ايه في وسطكم وجنب بهاراتكم بقى، الحاجات اللي بتبقى موجوده في مطبخكم. فده شكله. فطبعا دي البهارات اللي موجوده عندنا ايه بقى من انواع البهارات؟ عندنا جنزبيل، عندنا بهارات فراخ، عندنا كمان بهارات سمك، عندنا توم باودر، وعندنا كمان بهارات الكبسه مش ناسينكم طبعا. عندنا كمان الفلفل الاسود. بصوا بقى البادج بتاعنا جميل ازاي ومنور. وعندنا كمان الكاري، وفي البابريكا، وفي كمان الكزبره، كمان البابريكا. عندنا الكركم، عندنا كمان بهارات اللحمه، عندنا بصل بودر، عندنا كمون، وكمان شطه. احنا ابتدينا بالاصناف ديت يا جماعه. زي ما انتم شايفين كده يا جماعه، معانا 14 صنف من البهارات. فلفل اسمر، كمون، كزبره، شطه، بابريكا، كركم، كاري، بهارات لحمه، بهارات فراخ، كبسه، بهارات سمك، بصل بودر، توم بودر. كل الحاجات دي موجوده. جنزبيل كمان موجود معانا، ما ننساهوش طبعا. فدي اول حاجه حبينا ان احنا نضيفها في اكلنا، لان دي تعتبر الاساسيات بتاعتنا. طبعا في حاجات كتير قوي. لو انتوا حابين بقى ايه تصنفوا العلبه بتاعتكم زي ما انتوا حابين، عايزين اي انواع من الموجوده ديت، 12 صنف هنحطها لكم في العلبه، ونضمن ان هي توصل لكم ان شاء الله بالسلامه. طبعا بهاراتنا يا جماعه من قلب شركه مضمونه 100%، واحنا جربناها. لو انتوا شفتوا فيديوهات كنت انا بصور حاجات وبعمل منها. طبعا لازم نجرب ولازم نعمل قبل ما احنا نقدم لكم حاجه. حلوه جدا وريحتها حلوه، ان شاء الله تعجبكم باذن الله. فمستنيينكم بقى على الارقام اللي هتبقى موجوده على اول تعليق. طبعا الاسعار هتلاقوها عندنا في الواتساب، وكمان في واتساب السعوديه وواتساب مصر. كل حاجه متاحه ليكم. 12 صنف عايزين تزودوا عليه، احنا هنحط في العلبه دي 12 صنف.
من اختياركم. عايزين تزودوا عليها انواع تانية براحتكم، واحنا نكمل لكم ونحطها عليها. يا رب كده المنتج يكون ان شاء الله يعجبكم باذن الله تعالى، وان شاء الله تكون فتحة خير لينا باذن الله تعالى، احنا والوكيل وكيل السعودية باذن الله. وهنستنى تليفوناتكم بقى وواتسابكم علشان نعرف الحاجات اللي انتوا طالبينها. يلا بينا بقى نكمل الفيديو بتاعنا. دلوقتي حبايب قلبي ده الطقم الجديد اللي كنت جايباه الملك، لان الصراحه الهدوم بعد ما طلعنا شتوي فيه هدوم قصرت على ملك فبقت لرحمه دلوقتي، فاضطريت ان انا اجيب طقم كده الملوكه عشان تبقى تروح بيه الدروس. عجبني اللون بتاعه فانا اخترت لها اللون الاوفايد دوت، وهي كانت عايزه لون زيتي وقلت لها لا حلو الاوفايد ده مفتحك ويبقى حلو عليك. بعد كده بقى يا جماعه عملنا كده كوبايتين شاي حلوين كده بالنعناع او بالحبق، كان طعمه جميل جدا. تعالوا اتفضلوا معانا. الصراحه انا ادمنت الشاي ابو حبق ده. دلوقتي اي حد بيجي من السعوديه لو سمحتوا هاتولي معاكم حبق يلا يا جماعه، عشان بعد كده اما حد يجي يا جماعه من السعوديه يبقى يجيب لي معاه النعناع الجميل ده ابو ريحه حلوه. في كده انتعاش رهيب كده والواحد بيحس بيه لما بيجي يشربه. بصوا النعناع يا خرابي يا خرابي، طعمه جميل قوي في الشاي. فربنا يستر عليا الصراحه ومبقاش مدمناه الصراحه، لانه طعمه جميل جدا. رغم ان احنا عندنا نعناع حلو جدا بردك عندنا هنا في اسكندريه، بس سبحان الله الحبق ده كده ليه انتعاش غريب كده فحلو قوي. بصوا يا جماعه دي حاجات محمد راح جابها تاني بتاعه العلاقه بقى. تمام، جاب لنا ربع الشاي دوت بقى ب50 جنيه دلوقتي ولا رخص؟ لا هو طيب. وجاب لنا اللي هي بتاعت مرقه الخضار، وجاب عدس. دي الاسعار. مكرونه عامله 66 اللي هو بقى ايه، ادي كيلو، ادي 2، ادي 3 كيلو عاملين 66. وكيلو رز عامل 30 جنيه، وكيس شعريه عامل 12 جنيه، وباكو الشاي عامل 52 جنيه، والعدس عامل 14، وكان الفول ب9 جنيه. فين الفول؟ الفول اهو، بالفول البصاره ده عامل 9 جنيه، والمرقه عامله 11 جنيه. خبر المرقه دي بقت ب11 جنيه يا جماعه. يعني الحبه دول كده عاملين 200 جنيه ل 5 جنيه. تمام اهو الحبه دول بس كده. طبعا وهنا اجيب حاجه التومين بيبقى ازازتين زيت، وهو بيشتري واحده بس انا استعملت واحده دلوقتي، و2 كيس سكر. يعني انا كيس وهو كيس، وكل واحد فينا ازازه زيت ازازه الزيت دي بتاخدها دعم من الحكومه. ودي بيشتريها لنا باين عشان دي مختلفه. دي بيشتريها لنا عشان تكمل معانا الشهر يعني لو كملت المهم ايه، هلم الحاجه دي على قلبي دي كلها. تمام. البوتاجاز غسلته بصوا بقى فل اهو، فله شمعة منوره. بصوا ده البوتاجاز غسلته كده وخليته فله. طبعا لسه هغسل تحت بقى جوه البوتاجاز. تمام. بصوا ده عايز يتغسل غسله كويسه قوي. انا طبعا رشيت عليه باور ده بتاع الدهون اهو، كمل عليه شويه كمان عشان يتغسل معايا ايه بكل سهوله. تمام. فيلا بينا بقى نشوف هنعمل ايه. طبعا هنا يا جماعه بعد ما حطيت كده بقى ايه الباور، بصوا بقى بحته السلك كده اهوت واحده واحده هيتشال معايا كل دوت، وهيبقى بقى ايه زي الفل كده معايا. طبعا اهملته شويه صراحه فتره التعب دوت، الواحد مش قادر يعمل حاجه، بس بعد كده يعني الواحد بيقوم يشطر. فانا اول حاجه عملتها يا جماعه معاكم البوتاجاز في اول تنظيفات المطبخ، لكن لسه بقى في حاجات كتير قوي في المطبخ. انا عايزه اشيل المطبخ، حاسه ان عايزه اشيل المطبخ كله ونضفه من اوله لاخره. فان شاء الله هيبقى المره الجايه او الفيديو الجاي باذن الله تعالى نعمل بقى المطبخ بطريقه كويسه ونشيل بقى كل حاجه. اهم حاجه ان انا خلصت البوتاجاز من جوه ومن بره، بس فاضل له حاجتين بس اللي هو من الجناب عندي ان صعب قوي ان وانا بغسله، لان المكان ضيق في الجنب بتاعه. فانا هحاول ان اشوف لي صرفه ان انا اعرف اغسله كويس عشان يبقى نضيف زي ما انتم شايفين. كمان بصوا هنا الازاز بتاعه اهو، مره على مره قعدت اغسله تاني وتالت لغايه لما خليته
زي الفل، وهرجعه زي ما كان، وهتشوفوه بقى ايه وهو كده جميل ونضيف. طبعا عايزه اشيل عايزه اغسل كمان كل الدواليب والحاجات ديت. الصراحه باور معايا سهل جدا، بس اهم حاجه تلبسوا جوانتي، لان الجوانتي بيمنع يعني اي حاجه ايديكي ما تبقاش خشنه، ما تقشرش او كده هوت. انا ما كانش صراحه عندي جوانتي، فعشان كده قعدت بقى ايه اديها بالسلك بقى وكده هوت زي ما انتوا شايفين. طبعا بقى باخد الجناب وباخد اللي حواليه دوت هغسله كده، وهتشوفوه معايا بقى عامل ازاي بعد ما اخلص. وكمان العيون ديت وكله هغسله وهكحته وهنضفه، وهتشوفوه معايا وهو نضيف. اهم حاجه ان ايه ما تعافيش عليه، يعني انت رشيه وسيبيه كده بتاع نص ساعة، هتلاقي والله معاكي اتغسل حلو وسهل. شايفين انا بدعكه واحدة واحدة وبالراحة خالص على مهلي، وبقى معايا زي الفل اهوت. وبجيب بقى ايه القماشة دي، طبعا كل شوية بغسلها واقوم حاطه ايه مسحة تاني. إيه الجناب بقى والحتت اللي في الجنب والحتت ديت، بحيث ان يبقى ما فيهوش اي حاجة. شفتوا بقى الحلاوه والنظافه كده لما بينضف البوتاجاز بتاعي بيبقى فله شمعه منوره ازاي. ان شاء الله بقى ايه نشوفوا بقى الترتيبات التانية باذن الله نعملها مع بعض. وخلاص كده ايه رجحته كده كانه فله. هنبتدي نعمل بقى ايه تنظيف كده بسرعه. الصاله العيال بقى ايه كان ملك رحمه كان عندها درس، وقلت بقى ايه اخلص كده الصاله، ما روقتهاش هي بقى، انا قلت اروقها لها. طبعا بقى ايه بشيل الفرش كده واحده واحده وانفض. محدش قال لي يا جماعة السجادة حلوة ولا لا. يعني هي السجادة صحيح هي فاتحة حلوة كل حاجة، ما فيهاش كحلي خالص، هي اسود. اللي هي الزيقات السودة ديت. بس قلت مش مشكلة، يعني بدل ما هي مركونة مش بفرشها وعلى طول حطها تحت السرير، فانا قلت لا انا استفاد منها بقى، بما ان الفرش كله يعني يعتبر غامق زي ما انتوا قلتولي عايز حاجة تفتح. فانا بحاول ايه ان انا افتح. حطيت السجادة ديت لانها يعتبر ايه البيج بتاعها فاتح كتير. بعد كده بقى بنفض الكنب كدهوت قبل ما افرش. الفرش دوت طبعا انا مش هشيله عشان انا لسه فرشاه. بس قلت ايه انفضه كده تنظيفه قبل ما افرشه تاني. يعتبر ما عادش معايا فتره كبيره. ومحدش دلوقتي بقى بيقعد في الصاله، ما فيش غير بس امبارح والنهارده العيال بقى قعدنا كده، كنا عمالين بقى نهزر ونضحك وكده، فالدنيا كركبت وهما ايه ملك رحمه قعدت تذاكر شويه. فانا قلت ايه خلاص ايه بكره تبقى تروقها. الصراحه بقى كان عندها درس بالنهار، فقلت خلاص بقى مش مشكله اروقها انا، ومنها ايه اتنشط شويه بعد ما درسي. طبعا ما رحت موتت العصب بتاعه واخده مسكناتي. فانا قلت بقى ايه اعمل روتين كده ايه خفيف معاكم، ان شاء الله يعجبكم يا رب العالمين. وان شاء الله المره الجايه نعمل بقى روتين المطبخ كامل باذن الله. كويس ان انا خلصت البوتاجاز وقلت اخلصه كده عشان ما يبقاش الا كله بس الدواليب والسيراميك، والشفاط عايز يتغسل غسله كويسه قوي، بقى لي مده ما غسلتوش، والشبابيك بتاعته كمان عايزه تتنضف كويس. فان شاء الله بقى استنوني كده في روتين حلو بقى ايه مع بعضينا باذن الله. وشجعوني بقى يا بنات في التعليقات، وما تنسوش تعملوا لايكات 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 يا بنات. ربنا يديكم الصحة والعافية يا رب، ويخليكم ليا ويحفظكم من اي حاجة وحشة يا رب العالمين. واللهم انصرنا في غزة يا رب العالمين، ويصبرهم ويقويهم على امانهم القوي اللي على كتر المصاعب بيقولوا الحمد لله. فالواحد الحمد لله دائما وابدا، يعني الحمد لله على كل شيء. طبعا هنا ايه وانا بروق كده الصالة الحلوة الجميلة دي، النور حصل له ايه النور راح. الناس بيقولوا لي يا صبوحه كل شويه النور يروح، اقول له اعمل ايه يا جماعه والله مش بايدي، كل شويه النور يروح خنقني في حياتي. بس الحمد لله ان احنا انجزت، يعني الحمد لله ولله الحمد ان انا حاولت ان انا انجز. يا دوب بس خلصت كده السجاده الحلوه ديت وظبطت كده السفره. وكمان هوريكم بقى شهاده رحمه اللي خدتها من المستر الانجليزي. الحمد لله، يعني دي تالت شهادة او رابع شهادة تاخدها منه. حلو لما يكون العيل ايه عايز يعمل حاجة، يبقى عنده طموح، عايز يبقى كويس، عايز يبقى مستواه كويس في الدراسة. وكمان المدرس بشكره الصراحة ان هو كمان يعني بيقدر العيل اللي مجتهد، وان هو يديله شهادة. الحمد لله عطى شهادة هو رحمة ويوسف. فربنا يا رب يجعلهم من ناجحين وموفقين يا رب العالمين في حياتهم، هو وبناتنا وولادنا يا رب العالمين.
وانتوا عاملين ايه؟ طبعا خلصتوا اختبارات ولا هتخشوا خلاص على الجزء الترم الثالث؟ احنا لسه لغايه دلوقتي في الترم الاولاني. لسه هنمتحن ان شاء الله في اخر 12 يا اما اول واحد، فربنا المستعان يا رب العالمين. فهنا بقى ايه، بتقعد بالليل كده تقعد تذاكر. الورقه دي المستر بيديها لهم عشان بيقيمهم كل امتحان وبيديهم امتحان، واحنا بقى بنقعد نمضي بقى نشوف المستوى بتاعهم تمام، في حاجه مخستكه، في حاجه عامله. فدي حاجه كويسه الصراحه من المدرس ان هو يعملها. وهو المدرس الوحيد الصراحه اللي بيدي بناتي يعني رحمه ويوسف هو اللي عامل معاهم كده، لكن بقية المدرسين صراحة مش عاملين الموضوع ده. لكن الموضوع ده صراحة عاجبني، حلو ان لما يجيلك كده الورقة يقيمك كده المدرس اذا كان ناقصة حاجة عاملة حاجة متوسطة ممتازة، بتبقى حاجة كويسة. هنا بقى هظبط كده هوت، وكده خلصنا كمان الصالة اهي. طبعا بعد ما جه النور حبيت اوريكم الصالة. يا رب فيديو النهارده يعجبكم، سيش لايك وشير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.